اسباب الشخير كتيره. في الكبار هنتكلم على الكبار، الشخير بيبقى على مستويات معينه، فممكن يبقى انسداد في المناخير يعني لحميات الانف، انحراف الحاجز الانفي، تضخم قرنيات الانف، ده اسباب في الانف ممكن تعمل الشخير. في اسباب اللي هو ترهل واستطاله بتاع سقف الحلق واللهاه واللوزتين، يعني دول ممكن برضه لما يكون حجم اللوز كبير او سقف الحلق حجمه كبير بنحتاج نتدخل فيه. اللسان وجدر اللسان بالذات لو حجمه ضخم بالنسبة للفك السفلي ممكن برضو نعمل عملية فيه. فهي الموضوع بيبقى على مستويات مختلفة، مستوى المناخير، مستوى سقف الحلق، مستوى جدر اللسان والفك، ومستوى الحنجرة، وده أقل حاجة بنشوفها. يعني الكومن أكتر حاجة كومن أو الدرجة أكتر بيبقى التعامل في سقف الحلق واللوزتين. في الأطفال بقى بيبقى عادة اللوز واللحمية هم السبب.